عليكم الخوت، كي دايرين؟ هانين بخير، كلشي هو داك، اموركم هانيه الخوت. دخلات سنة 2025 ودخلات معها صعوبات كثر من ناحية الاوراق ومن حيث المعيشه. غلات شحال من حاجة هنايا في الشيلي مع الدخلة ديال 2025، والوقت صعابت كثر والوريقات صعابو كثر الخوت، وتبدلات البطاقة ديال الاقامة ديالهم ديال الشيلي، وبدلوا الجواز السفر ديالهم. كان عندهم passeport احمر، دابا ولا عندهم بحالهم بحال ديال الميريكان passeport زرق. ايه واش غنقول لكم الخوت، وتزادوا اجراءات كثر. حنا ما كايناش جري من الصباح، ما كايناش جري. انا خرجت لي الحمد لله والشكر لله الاقامة فيها عامين، وجددت البطاقة ديال الاقامة وعطاوني فيها موعد فيها شهر باش نمشي ناخذها، ومشيت على داك الموعد على شهر، وصلت حتى لتما عندهم وسافرت لمدينة اخرى، وصلت حتى لتما الخوت وقالوا لي باقا ما خرجاتش، سير تسنى 15 يوم واحدة اخرى. ملي سولتهم علاش راني جاي من مدينة اخرى، خسرت ال transport، هادو هما ما كيهمهمش هادشي. قال لك راه كاينين، حيت كاينين راه كما عارف راه كاينين الاجانب بزاف، راه قوم ديال البشر اللي دافع الاقامة، اللي باغي يجدد ال passeport، اللي باغي كله شنو هو همو، كله شنو هو باغي يدير في هاد البلاد هادي. كاين اللي كيقاد ورقة ديال الزواج، كاين اللي ما عندهم هنايا لا مقاطعه لا جماعة لا والو، عندهم بحال مكتب ديال الحالة المدنية، كيكون بيرو كبير كتصايب فيه جميع الاوراق، كاع اللي باغي يصايب شي passeport ولا يخرج شي عقد ازدياد ولا شي حاجة كيمشي لديك البلاصة. داكشي علاش كيكون فيها الصف طويل وكيكونوا الاجراءات شوية ثقال، وما يعطوك وراقك يعطوك كلشي، ولكن راه دابا ما كاينه تسنى. ونوصيوكم الخوت لاخر مرة اللي باغي يحرق بلا ما يدخل لهاد البلاد حارك الصراحة، وتا اللي باغي يجي مجوج ولا يجيب شي contrat ديال الخدمة ولا شي حاجة، راه بنادم هنا المعيشة صعيبة. بنادم الانسان اللي كان عايش بوحدو، اللي جا مجوج الله يسهل عليه، الا كانت المراة مزيانه عائلتها مزيانين عندها الدار هادي، حيت ماشي ساهله في الاول باش غادي غتلقى خدمة، ولا ما كانتش عندك اللغة ماشي ساهله، هي كلشي عند الله قريب وكلشي ساهل، فهمتيني. بنادم الا دار راسو في اي حاجة راه يتعلم ليها. انا راه تعلمت اللغة غير من التليفون، وتساطحت مع بالخدمة، خدمة بحال هكا وصافي، ومن هنا لهنا، وحنا الحمد لله خاشين راسنا معاهم. واللي جاب بالزواج الخوت وراه يصبر مع ديك المراة، ولا كانت عندها الدار وتلقى ليه الخدمة وداك الشيء راه مزيان. اما الانسان باش يعيش في هاد البلاد هادي بوحدو راه صعيبة، صعيبة الخوت بزاف صراحة، والله الا صعيبة الخوت بزاف. الكرا غالي، المعيشة غالية، transport تا هو تتلقاه غالي، اي حاجة ما عندهم حتى شي حاجة رخيصة، ما عندهم حتى شي حاجة رخيصة. الحاجة اللي عندهم رخيصة في البلاد هو الحلوف والشراب. من الاخر نقول لك حتى حاجة ما رخيصة. الحمد لله مسلمين، ما كناكلوا لي حلوف، ما كنقربوا لداك الشيء. ايه واش غنقول لكم الخوت، راه هادشي اللي كاين. وانا من الصباح وانا كنجري، سير صايب ورقة من هنا، طلع من هنا، طلع من هنا، حتى هما طلعوا لهم في راسهم الاجانب الصراحة. جيكم من الاخر الخوت، هجموا عليهم بزاف كما تنقول لكم ديما. وعاد دابا تعكسات الوقت كشر، ماشي تعكسات الحمد لله، ما كتعكس كشر حتى ربي ما كيسد عليك باب تيفتح لك بيبان اخرين. اللهم نقول لكم هادشي الخوت من الاخر، ها كندوي معاكم كما كنقول لكم spontané، ما كاينه الصراحة، ما فيا لا نفاق لا كذوب لا حتى شي حاجة. داكشي اللي عايشوه هنايا راه تنقولوا لكم face، هادشي اللي كاين الخوت. هنا المعيشة صعابت كشر، طلعات كشر، كلشي غلا كشر، زادوا في l'essence، زادوا في المازوت. هو راه تتخلص مزيان الا خدمتي شي خدمة مزيانه، راه كيعطيوك رزقك مزيان. كاين اللي كيخلصوك على ال transport، كاين اللي كيعطيوك الماكلة في الخدمة، كاينين ناس السوايع كتخلص مزيان الصراحة، راه كلشي عندهم مزيان. ولكن راه داكشي اللي كتخدم به راه كتخلصو في كرا، وكتخلصو على حوايجك، وكتخلصو على ماكله صافي. كتوصل الاخر ديال الشهر كتلقى راسك جيتي مع داك ال solde اللي عطينك قد قد. كتلقى داك الشيء باش خلصوك، يلاه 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 غادي تكافى معاه في الاخر ديال الشهر. وهادشي اللي كاين الخوت. اللي بغى يسولني على شي حاجة راه مرحبا، ما كنطيحش لكم الخوت المعنويات ولا ال moral ولا شي حاجه، ولكن الخوت راه هادشي اللي كاين في هاد البلاد، هادشي اللي كاين وهادشي اللي شفت دابا. ومعانا كنصايب دابا في الوراق، خرجت لي الاقامة وغادي ناخذ البطاقه، تمحنت عليها، تعذبت. اللهم نقول لكم شنو هو كاين في هاد البلاد من الاخر، باش اللي باغي يجي المهم يتفرج في الفيديوهات ديالي باش يعرف شنو هو، المهم ياخذ فكره. الا كان غيستافد من الفيديوهات شي حاجة الله يسهل عليه، ما باغي من حتى شي واحد من شي حاجه، ما باغي من حتى شي واحد شي حاجه. اللي تفرج في فيديوهاتي واستافد منهم شي حاجه، الا سهل عليه الله قبل ما يجي هاد البلاد هادي الله يسهل عليه. المهم يجي قانوني حارق، ما كنوصي على حتى شي واحد يحرق لهاد البلاد، واصلا بعيدة بزاف، وما تصايب حتى شي ورقه، ما يصايبوا لك حتى شي لعيبه، واخا تضرب حتى اكثر من 5 سنين هنا، واخا تجوج كاع وما يصايبوش لك الوراق في هاد البلاد. معقدة وراقيها معكسين بزاف ديال بصح، عكوسات ديال بصح الخوت. وهادشي اللي كاين. اللي بغى يجي لامريكا اللاتينية يطلع للبرازيل يخدم على روحو، تعلم اللغة البرتغالية ويمشي يخدم على روحو. ما عجباتوش البرازيل يمشي يطلع للارجنتين ولا الاوروغواي. الارجنتين والاوروغواي الخوت راه فيها الوريقات ساهلين، تدخل حارق ولا ما تدخلش حارق، ما فهمتيني، يديروا معاك المزيان، يديروا معاك الجميل، ودغيا يخرجوا لك البطاقة ديال الاقامه. واخا تدخل حارق واخا ما تدخلش ما حارق بحال بحال، ويعطوك فيها اقامه فيها عامين، خدام وتسارى وقاد ورقعتك ودير اللي بغيتي. وهادشي اللي كاين الخوت، والله يسهل عليكم. ولا عنده شي تساؤل ولا شي حاجة راه يدخل عندي، راه كنخلي الفيسبوك ديالي، الانستغرام، كلشي. الله يسهل عليكم الخوت جميعا. وعييت اخويا، والله الا عييت بالله، رايح نتصنت العظامي شوية وما كاين غير الجري عاوتاني، حيت انا عندهم واحد القانون في شكال، الا كنتي قانوني في البلاد الشيلي، الا ما كانش عندك هذيك la carte ديال الاقامة ما يمكنش يخدموك، ما يمكنش يسينيو معاك contrat. خاص ضروري تكون عندك ديك البطاقة ديال الاقامه. والحمد لله والشكر لله على كل حال. انا تنقول لكم هادشي الخوت باش تعرفوا الصعوبات اللي كاينين في البلاد، وراه دابا راه زادت صعابت كثر في هاد 2025، وزادوا دخلوا على الاجانب كثار، حيت هنا فين تيخلصوا مزيان، حيت هنا فين كاينين الوراق مقادين مزيان، حيت هنا الشيلي هي الاولى في امريكا اللاتينية كاملة من حيث اي حاجه، من البنية التحتيه، من ناحية الخلاص، من السميك طالع، من اي حاجه. وهادشي اللي كاين الخوت، والله معاكم والله يسهل على الجميع.